هاجي دابا من اوروبا، دزت تقريبا اوروبا كامله، والتقيت مع المغاربه كامله كاملين، وكلهم كيهضروا لي على هاد المشكل ديال هاد القانون ديال 77/19. اللي شنو كيقول هاد القانون؟ اللي كيقول غنوريو الاملاك كاملين اللي عند المغاربه في المغرب غنعطيوهم للدول الاوروبيه، المانيا ولا اسبانيا ولا فرنسا، ولا بغا تعرف شنو عنده هاد المغربي في المغرب، والاملاك ديالو، الكون ديالو كامل. الحكومه غادي اتفاقيه باش تعطيهم قانونيا هاد المعلومات. هادشي خطير جدا. المغاربه كلهم كان كيقول لي حنايا كنثقوا في الحكومه، كنثقوا في الملك ديالنا، ودابا الحكومه بغات تفرشنا، بغات تقول لنا داكشي اللي عندنا كنا كنخبوا شحال من عام. حنايا كنجمعوا، ما كنعيشوش الحياه، كنجمعوا فلوس وكان انفستيو في المغرب، كنشريو الديور، كنديروا مشاريع، كنديروا فلوسنا في المغرب. واليوم الحكومه بغات تحل كلشي، توري الاوروبا باش زعما يقولوا المغرب زوين، المغرب كيطبق القانون، المغرب واعر، كيفرش ولادو. الحكومه المغربيه دابا كنهضر معكم مواطن ديال الجاليه، ما تمكنش ديروا هادشي، وفكروا مزيان واش غديروه ولا ما ديروه، باسكو غادي تساليو مع المغرب. علاش؟ الاموال اللي كتجيب الجاليه المغربيه للمغرب وكتانفيستي في المغرب راه زباله د الفلوس. وانتم عارفين اللي مشات الجاليه حبسات، وداكشي اللي عواله دير ما عمرها ما تعاود تدخل درهم للمغرب، ماشي مصلحه د المغرب وماشي مصلحه ديال الدوله وماشي مصلحتهم هما. دابا اي دوله كطلب اجيو مرحبا بك، هيا دبي. المغاربه ولا يمشيو كلشي لدبي، كلشي غير انفيستي في بلايص في ما غيفرجوهمش. الدوله الحكومه المغربيه لا يجزيكم بخير، هذا الميساج من عند الجاليه المغربيه اللي مشات تصدقتوا على هاد القانون ديال 77/19، راه يكون مشكل كبير في الاقتصاد تاع المغرب، والمغاربه غيسدوا على المغرب. حوش حنايا كنا كنقول لهم اجيو دخلوا المغرب وديروا مشاريع ودخلوا فلوس، ما كاينش واحد يجيب لكم اخبار، انتم مرحبا بكم، الف مرحبا. ودابا غنفرشوهم. انا كنظن هادشي غنبداو نبيع ولادنا، هذا هي اللي درنا، هادشي هي بعنا ولادنا ولعنا الجيل المغربي والناس القدام، بعنا كلشي. علاش؟ باش نديرو الخارطة لاوروبا. خصكم تعرفوا بان داك الناس اللي عايشين في اوروبا شنو كيدوزو عليهم هاد الاوروبيين. خليو لاتيكم الحب للوطن مازال شاد، ومازال الجاليه المغربيه كتموت على بلادها، من دابا اللي بعتوها راه يكون مشكل كبير. كنتمنى هادشي تراجعوا عليه وتفكروا مزيان شنو كديروا. الله الوطن الملك.